زبط نبهراو برسات بزبل مراحي حساب سراحتنياتات بيرو فتحن كوميشن سنة مقبارن ترقع زينان تقراي حبراو زاته الساليطم عبت مدرخ استرخبو مكتل بريزيدنت منغس تقراين حلاف بيرو فتحن تقراي ايتا امان الى سفا عبلع الهزب تقراي انس الاليو زل حدقاس انتات مكات مرقاس عرسا مركوسان متنخار عقمتات مغتن وسان ايلوم ناي هلونا ناي دحننت حدقاقات يمو الناس لزلو لولاونتنا تمنتيل الناس لزلنا مسألة عرس وساننا تمنتيل الناس لزلنا كم زيل كام قلصال كعا سلا زي كعل هلونا دحننت لولاونت مسألة عرس وسانن حزب تقراي زرقاقز عم مقابر جونسايد او صراحة بلصقنا سلازي سلام زمصلو ابلع لحزب تقراي زنصلالو حدقا تقنسلو لولاونت كا تخبرلو منقدي وشتاو نغار يكون زلو وشتاو عقمتات كان متنخار قطر حدا بهراو حدنت كا خطتناخر بهراو حدنت نمتنخار بتاع مسرتاو بزحت غدايات له ازي ابنابنت ابزا دراش ناي زلنا سبات حقينا حقينا فتصم ابير فتحين نخنا كوميشن سنه مغار نصرقع زينا اب تግራይ ዘለው መሰረታው ጸገማት ናይቲ ህዝቢ ናይ ልዕልነት ሕጊ ናይ ተሓታትነት ናይ ፍትሕ ጸገማት ንሳቶም ብምርግጋጽ አቢልካ ብሄራዊ ሓድነት ካ ካትሕሉ ካሊ ዓርሰምር ኮሳ በጣም መሰረታው ነገር ይሐዚ ሕርሻን ሳይገብር ኣብ ንግድ ሳይገብር ኣብ ቢሮ ፍትሕ ሳትገብር ኣብ ግብርንሳ ኩሉ በዚ ይخيድ ማለት ዓርሰምር ኮሳ እንድሕር መሰረት ጌርካ ኮይንካ ወጻእታት ካ ትቀንስ ወጻእታት ካ ፕራዮሪታይዝ ትገብር ነቶም ቀንዲ ወጻእት ትገብረሎም ዝግበአካ ነገራት ትኩረት ቀንድዕ ማ መንግስት ትግራይ ሙሓስ ህላወን ድሕነትን ህዝብ ትግራይ ከም ዝኾነን ነዝን ምጋድ ድማ ሓድነት ምጥንኻር ኣገዳስ ምዃኑ እቶም ምክትል ፕሬዝዳንት የገንዝቡ ሕዝና ቦቱ ተመሊሱ ኣብ ሕገ መንግስታዊ ቁመናት ዘሎ መንግስቲ ታ ቁልፍ ተልኹ ምርግጋጽ ህላወ ድሕንነት ሉላውነትን መሰል ዓርሰ ውሳነን ህዝብ ትግራይ ስለዚ እዚ ቁልፍ ተልኹ እዚ نخرجاجز مسرتها ونجر وش تاع عقمية تقرأ عقمية مجمرة تعنس عقمية تنا خرز الله تدلّيت ياخد كون زلوا هاب كرهن كون حكم زيت مسرتها ونجري صلاة مقناس فتو تختار زحل لك كاف فتو تم زحل لك خسجر لك أنا متحققاس تساتفت مدرخ بوجنام هلاو حزب تقرأ نمرجاس عبز جبرك علسي كأم زد له كل نمبركات دلوات مخانم الرجاجيس تقعد يمنعني أخناتات قلت إيو حدقا ناي هلونا حدقا قاتي منا هم زلو ردو هينو تزقر بريزنتيشن صبويو ناو صرحنا متنا بب صرحنا وسيدنا او تقوارنا وعلو مستقزيه نمرش نستقزيه نمثل تخكليو بيراو غوغو انا استجمر هنا يقول قديتا اي حدا عدي حدا زيغا كفل زغبا قديتا مسل زغنا او سمستقلت حسابات قلت يوم غوبي لون يعمل